مصروفات. Normalement même هادي يديروها في طون كيما دارو هادي. لا ما داروهاش piéton، داروها pavée. داروها pavée. فيها كاع les ponts كلشي ميسا مش عارف علاه. هو نتمنى pratiquement. هذه مليحة piéton. السلام عليكم. اليوم راني في شارع موازي لشارع باب عزون، وهذا الشارع هنا لاحظ انه فيه امكانية كبيرة باش ديروا شغل piétonnière، ديروا ممشى. هذا الشارع هذا هو الموازي اذا للشارع باب عزون، وهنا لاحظ منا الشارع تاع باب عزون، ومن هنا عندنا ساحة بورسعيد، وكذلك من هنا عندنا بولفار تاع زيغوت يوسف. وهنا عندنا الشارع هذا اللي يناسب يكون piétonnière يجي مليح، يعيد الخدمة تاعو بطريقة مهنية، وهو موازي كما قلنا من هنا الشارع باب عزون. إذن هذا هو يليق يكون فيه كما قلنا هذا piétonnière، وكذلك يتم التهيئة نتاع البنايات هذو، التهيئة إتمام التهيئة نتاعهم، لأن البنايات على الجهة اليمنى فيهم تهيئة، بالك بقات la façade arrière. حنا رانا في la façade arrière، اللي عندهم les façades principales جايين عند بولفار زيروت يوسف، راهم الخدمة تاعهم انتهت، بقات العملية تاع اتمام التهيئه على مستوى هذا الشارع. وانا نلاحظ من هنا الشارع نتاع باب عزون، اذن لابد من اتمام هذا الجهة هذه باش تكون piétonnière، وإتمام الواجهات، وخاصة هنا المحلات من الجهة اليسرى يكون فيه يعني تكون فيه مطاعم، لازم تكون فيه مطاعم، يعني فيه عمل. هنا نلاحظ بناية رائعة من فوق إلى تحت. هنا نشوف عمل جميل جدا. الله.